حلو. نشكر مشاركتك استاذ. اشكرك. اسال وانت قاعد. حلو، هسه عندكم مشهد ثاني تقدمونه؟ بس هم نحتاجه بالمشهد. ها نحتاج ايش؟ اي لا، هاي السيارة بس لكم، وانا من.